اول وحده. قال له اشبيك مدمم مكسر هيك؟ قال له ضربني طانيوس. قال له ما كانش في شيء بايديك؟ قال له مبلا صدر مرته. هو قال له ما كان في شيء بايديك ترد، يعني قصده هيك قصده ايه. قال له يا مرة اليوم المدير شاف كم شعره بيضة بصدري راح زاد لي معيشي. قلت له كنت قشطت بنطلون اخذت تعويضك. تعويضك. قال له كنت قشطت بنطلونك اخذت تعويضك فرد مرة يعني. خلص. يا الله يا الله عصام ضحك كده، اخذ تعويض والله عصام. لا تعويض غيره بياخذ. ايه. الواحد بشك بمارته، جاب الناص قعد بوجه البيت، قال له شوف لي وين؟ قال له حبوط النوم هو اياها. قال له هدي هول رصاصتين او ضارب براسه او ضارب المحروس نهير امره. حط البارودة هيك، اعطيني ضرب واحد بقضي. قال له ضرب واحد بقضي. اخ يا الله متت. قال له في لي عندك طلب، اذا بتعمل ايه بعطيك $100. قال له اشو؟ قال له معك 200. اخر وحده. قعد هو صاحبته قال بدنا نلعب لعبه، انا ambulance وانت اشارة حمراء. راح نبلش، بس قال لك اشارة، قلت لي اشارة حمراء بوقف. شو كابس اشارة حمراء اشارة حمراء اشارة حمراء. قال لل ambulance بوقف على الاشارة الحمراء.